السلام عليكم. اهلا في جيزل هاند ميد. فيديو النهارده هشتغل مانديلا. حجمها صغير شويه، بسيطه جدا. ممكن نستخدمها في تزيين اي حاجه احنا عايزينها. مفارش مثلا. انا استخدمتها في تزيين شنطه. هي حل كويس جدا عشان نستفيد من بواقي الخيوط اللي عندنا. المانديلا عباره عن 8 سطور، كل سطر بلون مختلف وغرزه مختلفه. هستعمل خيط اليس كوتون جولد مع ابره 3. هبتدي باول سطر. هعمل حلقة سحرية. هرتفع 3 سلاسل. هعتبر ال3 سلاسل دول هم أول غرزة عمود عندي. هشتغل جنب السلاسل دي 11 غرزة عمود بلف، يعني عايزة إجمالي السطر الأول 12 عمود بلف. حداشر عمود بلف. هضيق الحلقة. هعمل منزلقة في تالت سلسلة عملتها في الارتفاع. هبتدي السطر الجديد بلون مختلف. السطر الجديد عبارة عن غرز تناقص لعمود بلفة. هبتدي من مكان مختلف، مش عايزة أبدأ من نفس المكان اللي قفلت منه علشان خط المنزلقة عندي ما يكونش واضح. هسحب خيط جديد. هعمل سلسلتين. تاني غرزة هعمل فيها عمود بلفة، ولو بنتلخبط ممكن نعلم العمود ده عشان ده اللي هنقفل عنده السطر. ممكن نعلم الغرزة دي اللي هنقفل عندها السطر. وهعمل سلسلة. هرجع تاني أدخل في نفس الغرزة اللي اشتغلت فيها العمود الأخير. هعمل عمود بلفة لكن مش هكمله للآخر لأني هعمله تناقص. هلف الخيط على الإبرة وهدخل في الغرزة اللي بعدها وهعمل عمود بلفة ومش هكمله للآخر. دلوقتي معايا 3 حلقات على الإبرة. هسحب خيط وأعديه من ال3 حلقات مع بعض. هلف خيط على الإبرة. هدخل تاني في آخر غرزة اشتغلتها، آخر عمود. هدخل تاني في نفس المكان. هعمل غرزة عمود ومش هكملها للآخر. هلف الخيط على الإبرة وهدخل في الغرزة اللي بعده. هعمل غرزة عمود ومش هكملها للآخر. معايا
3 حلقات على الإبرة. هسحب الخيط وأعديه من ال3 حلقات مع بعض وأعمل سلسلة. هكرر الخطوة دي لآخر السطر. آخر غرزة اشتغلتها هدخل فيها تاني أعمل غرزة عمود وما كملهاش للآخر، والغرزة اللي بعدها هعمل غرزة عمود ومش هكمله للآخر. بعدين أسحب الخيط من ال3 حلقات اللي على الإبرة. كده عملت تناقص عمودين. وصلت لآخر غرزة في السطر، دي غرزة التناقص ودي آخر غرزة في السطر. هرجع تاني أدخل جوه نفس الغرزة دي، عملت سلسلة الأول بعد غرزة التناقص. هرجع تاني أدخل هنا، هعمل عمود ومش هكمله. بعدين هدخل في أول غرزة عملتها، ال3 سلاسل اللي اعتبرتهم السلسلتين اللي اعتبرتهم أول غرزة. هدخل تاني هنا وهعمل عمود مش هكمله للآخر، وهكمل الغرزة بتاعتي وهعمل سلسلة. هقفل منزلقة في أول غرزة عمود اشتغلتها، نصحتكم تعلموها لو بتوهوا. هقطع الخيط عشان أغير اللون. عدد غرز السطر التاني 24 غرزة. دلوقتي السطر التالت هشتغله كله في الفراغات اللي تحت السلاسل بتاعة السطر التاني. هشتغل في الفراغ اللي هنا، مش هشتغل في الغرز اللي فوق، الفتحات هنا اللي بين غرز التناقص. فهسحب الخيط من جوه الفراغ ده وهرتفع 3 سلاسل، هعتبرهم أول غرزة عمود في السطر. هشتغل جنبهم 3 غرزة عمود جنب السلاسل دي في نفس الفتحة. هشتغل 3 غرزة عمود، غرز كاملة. وهكرر لآخر السطر في كل الفتحات هشتغل 4 غرز عمود. خلصت السطر التالت. هقفل السطر بمنزلقة في تالت سلسلة اشتغلتها من ال3 سلاسل اللي في أول السطر. عدد غرز السطر التالت 48 غرزة. هغير الخيط، هبدأ في السطر الرابع. هعمل سلسلتين، الغرزة اللي جنبها هعمل عمود بلفة، سلسلتين،
الغرزة اللي بعدها التالتة هعمل عمود بلفة، مش هكمله للآخر. هلف خيط تاني على الإبرة، هدخل في الغرزة اللي بعدها وهعمل عمود بلفة، مش هكمله للآخر. معايا دلوقتي 3 حلقات على الإبرة، هاخد خيط وأعديه من ال3 حلقات، بعدين أعمل سلسلتين. السطر الرابع شبه السطر التاني، مع فارق إني ما بدخلش في نفس الغرزة تاني، ما بدخلش في آخر غرزة عملتها مرة تانية، وبين كل تناقص وتناقص في سلسلتين. عملت هنا سلسلتين، هعمل عمود بلفة في الغرزة اللي بعدها ومش هكمله. الغرزة اللي بعدها عمود بلفة ومش هكمله. هعدي الخيط من ال3 حلقات وهاخد سلسلتين زي ما احنا شايفين هنا، كل غرزة كل عمود في غرزة. في السطر التاني كنت بدخل تاني في آخر غرزة عملتها، وهكرر لآخر السطر غرزة تناقص وسلسلتين. وصلت لآخر السطر الرابع، هعمل آخر غرزة تناقص سلسلتين، هقفل السطر بغرزة منزلقة في أول غرزة عمود اشتغلتها. عدد غرز السطر الرابع 72 غرزة. هبدأ دلوقتي في السطر الخامس. السطر الخامس هيكون غرز عمود بلفة في الفراغ اللي بين التناقص، هشتغل تحت السلاسل. هعمل 3 سلاسل، هعتبرهم أول غرزة عمود، هشتغل جنبها غرزتين عمود بلفة، غرز كاملة. وفي كل الفراغات هعمل 3 عمود بلفة. عدد غرز السطر الخامس 72 غرزة. خلصت السطر الخامس 72 غرزة وقفلته بغرزة منزلقة في 3 سلسلة عملتها في أول السطر. هبتدي دلوقتي في السطر السادس. السطر السادس هيبقى عبارة عن غرزتين عمود بلفة وغرزة تزايد. هرتفع 3 سلاسل، هعتبرهم أول غرزة في السطر. هشتغل في الغرزة اللي بعدها عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها عمودين. وهكرر لآخر السطر غرزة عمود عمود
تزايد. غرزتين فردي وغرزة تزايد. عدد غرز السطر السادس 96 غرزة. خلصت السطر السادس وقفلته بمنزلقة في تالت سلسلة عملتها في بداية السطر. السطر السابع هرتفع سلسلة هسيب غرزة والتانية هشتغل في التالتة، هعمل 7 غرز عمود بلفة. بعدين هفوت غرزتين، الغرزة اللي بعدها واللي بعدها، وهعمل حشو في الغرزة التالتة. اخد بالي من الغرزة اللي بعد المروحة عشان ما بتبقاش باينة كويس. هفوت غرزتين بعد المروحة وهعمل غرزة حشو، وهكرر لاخر السطر. هفوت غرزة والتانية، التالتة هعمل فيها 7 عمود بلفة. غرزة والتانية وهعمل حشو. هكرر لاخر السطر، غرزتين والتالتة فيها مروحة، غرزتين والتالتة فيها حشو. وصلت لاخر السطر السابع، فاضل اخر مروحة. سبعة. فاضل هنا غرزتين وهنا الحشوة الأولانية. هقفل السطر، هسحب الخيط، هدخل هنا في أول غرزة عمود في مروحة، هسحب الحلقة دي لورا، هقطع الخيط، هشد الخيط كله وهرجع تاني اخر غرزة عمود في المروحة الاخيرة في السطر. هدخل في الغرزة دي من الظهر، الحلقة الخلفية فقط من الظهر، وهسحب الخيط. فاضل دلوقتي السطر الاخير عبارة عن غرز حشو. في كل الغرز هعمل غرز حشو. السطر السابع المفروض عندي يبقى عدده 16 غرزة حشو و16 مروحة. ده العدد المظبوط بتاع السطر. دلوقتي هعمل اخر سطر، السطر الثامن. هاخد سلسلة
هشتغل حشو في كل الغرز. هكمل الحشو لحد اخر السطر، وده هيبقى شكل المنديلا بتاعي بعد ما اخلص اخر سطر. يا رب تكونوا استفدتوا، وهكون قدرت اوصل الطريقة باسلوب بسيط. لو في اي سؤال يا ريت تكتبولي في الكومنتس، وان شاء الله فيديو جديد قريب.